مرحبا، عم نطل عليكم يوميا ب In Focus مع مسيو روجيه زكار. اهلا وسهلا فيك. Bonjour جايل. تنحكي اكثر عن common application. قد ما نحكي صراحة عن هال application بنكون مقصرين، وبدنا نذكر كل المشاهدين انه فيهم يعملوا download لل application for free اكيد، وفيهم من خلالها يامنوا على اي شيء بيخطر ببالهم باسعار خيالية. اليوم خلينا شوي هيك نغوص بتفاصيل تامين السيارات. مزبوط، نحن خلال هول الحلقات بدنا نضوي على التامين الرقمي ونقول لهم لكل اللي عم بيحضرونا كيف فيهم ياخذوا اي نوع بوليس تامين موجود على ال application باقل من 90 ثانية. هلا اليوم نحن حنحكي عن التامين، هو اليوم حنحكي عن التامين اللي هو تامين السيارات. نحن اليوم اذا بنفوت على ال application رح نتعرف هلا سوا مبدئيا على الطريقة كيف بنقدر انه نعمل التامين دغري على ال application، نشتري بوليس تامين. اليوم نحن قلنا بدنا نفوت على ال application، فتنا على ال application يلي انا وياك عملنا لها download. مزبوط. نحن عندنا كذا نوع تامين، نقينا نوع التامين على السيارات. على السيارات. فبنبدا بالتامين على السيارات. نحن اكيد هون عم يشرحوا لنا شوي انه التامين على السيارات هن نتابع لشروطات التامين يلي حطتها الدولة، فان اخذوها من ال application او من اي شركة تامين هي ذاتها. هي ذاتها. هون عم بيقول لنا مين الشركة التامين يلي بتصدر البوليصه، وانه البوليصه بتوصلنا خلال يومين. فنحن بس نفوت على ال application فينا نحن نأمن اليوم التأمين الإلزامي، فينا نأمن التأمين الإلزامي وضد الخير، وفينا نأمن تأمين ضد الخير. نحن لنقدر نفوت نعمل بوليس التأمين، يا منفوت منسجل عبر جوجل، فيسبوك أو كزائر، بنعبي المعلومات يلي كانت مطلوبة ونشتري بوليس التأمين. بدنا نضوي بس على السعر، يعني $85 السعر خيالي مبدئيا. كيف بدنا نخبر المشاهدين كمان كيف ممكن يحصلوا على النسخة الأصلية من البوليصة؟ مزبوط، نحن أول شغلة هي بتوصل بوليصة إلكترونية يلي هي ممضية إلكترونية، يعني تابعة للمعايير العالمية، وهي أول بوليصة رقمية بتوصل بلبنان. وبذات الوقت للتأمينات يلي هن بحاجة للورقة، نحن بتوصل له خلال يومين عنده على البيت وين ما كان بيته. يعني نحن وقاعدين بالبيت بنقدر انه نأمن على السيارة بدون اي مجهود وباسعار جدا جدا مدروسة. هلا بحال وقوع اي حادث كيف ممكن انه نتواصل معكم؟ هيك معلومات عامة شوي. يعني نحن اذا في اي حادث كانه اي بوليس التأمين ساري او ماشي، بقلب بوليس التأمين في المعلومات، الاتصال بالخبير او الاتصال بشركة الونش او الاتصال بشركة التأمين. هو في بقلب بوليس التأمين عند وقوع الحادث يتصل بشركة التأمين، وأكيد شركة التأمين يلي هي كمان commercial insurance هي حتقدر تلبية. هلا كمان في reminder بدنا نحكي عنه بال application، خبرنا شوي عن هذا الموضوع. مزبوط، نحن يلي عم نجرب نعمله انه عم نجرب نخلي كل شيء يكون عبر ال application. يعني اليوم مجرد عملت بوليس التأمين على ال application، بوليسك التأمين بتتسيب على تليفونك. يعني ما بقى في لزوم تعرفي وين حتى بوليس التأمين وين بدي ضبهم، موجودة. فنحن اليوم كل تأميناتك، كل محفظة التأمين تبعيتك صارت على التليفون، وبس تجي قبل انتهاء التجديد، قبل ما انتهاء بوليستك بيجي push notification، يعني بتجي ال application بتذكرك انه بوليسة سيارتك قابلة للتجديد، تكبسي كبسة زر وحدة انه نعم اريد التجديد، وكمان مثل ما كانت السنة الماضية بتوصل لك البوليسة على البيت والكترونيا عبر تليفونك خلال ثواني. يعني باختصار application common سهلة الاستعمال واسعارها، يعني كيف كان عندكم الجرأة انه تكون هالقد الاسعار مدروسة؟ نحن الاسعار مدروسة، ولكن هيدي لانه التكنولوجيا هي المستقبل. يعني كل ما يزيد اعداد العالم اللي عم تعمل application كل ما الاسعار بتوطى، فنحن بنشجع الكل. بدنا نتشكرك مسيو روجيه زكار، وبدي اشكر المشاهدين على المتابعة، وبوعدكم انه رح نلاقيكم يوميا ونحكي اكثر عن غير مواضيع، اكيد مش بس عن تامين السيارات، عن كل شيء موجود على application common. شكرا.